بسم الله الرحمن الرحيم. مغامرة كهف سعال. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مغامرتنا اليوم إلى كهف سعال في ولاية بدبد، وتتكون هذه المغامرة إلى جزئين. الجزء الأول هو مسار لمسافة تقريبا 2 كيلو، ومن ثم النزول بالحبال في داخل كهف سعال. وشكرا جزيلا. وهذا الموقع هو موقع طبيعي ومسار جبلي. الاستعدادات. أولا أسعد الله صباحكم كل خير. معانا اليوم إن شاء الله مغامرة إنزال في كهف سعال، بس بحيث إنك تقدر تدخل إيدك، لكن قبضة الإيد ما تطلع بهالطريقة. خلاص يعتبر أوكي. وهذا بس شدة شيء خفيف، هذا اللي هنا ما لازم تشده كم على أساس ما يضغط عليك. تلبس يمكن خوذكم شوية غير، عندك ني. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هي المعدات وأدوات للنزول بالحبال. هذه الخوذة والحزام، وأيضا كذلك الحذاء خاص للمسارات. الإرشادات من القائد. راح نبدأ إن شاء الله من هنا المسار بهذا الطريق لين نوصل للوادي. بنوصل للوادي عاد شوية هناك المكان نكون حذرين، بيكون فيه صخور طار شوية. قريب الكهف عاد شوية لما المكان شوي بيكون فيه انحدار، فدائما نشوف وين نحط رجلنا. ولا الرحمن الرحيم. يلا. كم تتوقع كابتن تستغرق هذه الرحلة؟ ان شاء الله نوصل هناك يمكن مع 20 دقيقة او اقل على أيوة. حسب سرعتنا. وعاد هناك الانزال في حدود الساعة ان شاء الله. والعمق الانزال 8 يختلف من 8 يمكن الى 12 في بعض الاماكن، لكن احنا بنسوي 8 اللي هي اقرب شيء حالنا. شكرا جزيلا. تمام. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بدينا بهذه المغامرة مع الكابتن سليمان والاخوان. بريستول كيف الامور؟ تمام عالي العافية. بعد المسار تقريبا 2 كيلو وصلنا إلى مدخل كهف سعال، وهذا هو المدخل ما بين الصخور. وضعية جسمك ممكن تقفز. ايوه تقفز. انت لما تقفز طبعا بيروح جسمك تحت، بينحدر على الحد، بيضرب في الحد. ايوه اول ما تبدا تحس بوضعك كيف هي البدايه بس هو عدد. هني طبعا في مثل الشقوق، يمكن يعني حفر كذا تحط رجلك فيهن وانت نايم. ايه كدرج يعني. ايوه كدرج. هذه أول تجربة. نزل الثاني هنا بالشكل. ايوه أول تجربة له. ما تحرك زياده. ايوه يلا نحييك محمد، نحييك. عاش عاش. جيك الابن هذه. أيوة ما شاء الله. نزل هذا طريقه شوي. ها أيوة بطل. حركات محمد، حركات. هذه تجربة ثانية لمحمد، صح محمد؟ صحيح. ها؟ صحيح. وعمق هذا الكهف أو الإنزال أو نزلة هذه 8 متر. ما شاء الله 25. يلا نحييك محمد، نحييك. ممتاز.
الحمد لله رب العالمين. هذه نهاية مغامرة الإنزال والنزول في كهف سعال. بدأنا بالعودة إلى نقطة البداية، وهذا هو الكهف. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن في هذه المغامرة كان لنا الشرف وتعرفنا على الأخ محمد أحمد النعماني. محمد النعماني. محمد، ما هي التحديات التي واجهتها في هذه المغامرة؟ أول شيء تواجهت بداياتها خوف، أول بداية، وكسرنا الخوف، كان تجربة ممتعة والحمد لله. شكرا جزيلا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم مرة أخرى، وكذلك كان لنا الشرف وتعرفنا على محمد المعشري. محمد المعشري. ما هو انطباعك عن هذه المغامرة اليوم في كهف السعال؟ أول شيء بدينا بحماس ونهضنا من الصباح، تحركنا، تلاقينا في المحطة ومشينا تقريبا من 20 دقيقة ل 30 دقيقة، من صعدنا الجبل وشفنا الكهف، شوية جانا خوف، لكن بعد الانزالات شفنا الشباب أمورهم طيبة ونزلنا الحمد لله، عدت على خير ورحلة جميلة جدا بقيادة الكوتش سليمان. شكرا كابتن. العفو تشريف. الحمد لله رب العالمين، وصلنا إلى نهاية هذه المغامرة، وكانت مغامرة جميلة مع الكابتن أبو حمد سليمان المجيني. شكرا جزيلا، مع السلامة.